السلام عليكم الاخوان، كل شيء بخير، كل شيء مزيان، الامور هانيه. المهم اخر حاجه كنا بقينا فيها هي لا شوت فيرتيكال افيك فروتمون. المهم هاد الدرس هذا سهل بزاف، فيه ثلاثه ديال لي فورس اللي خصنا نركزوا عليهم مزيان ونعرفوا كيفاش كنخدموا بهم، كيفاش نخدموا بالاكسبرسيون فيكتوريال، كيفاش نخدموا بلي زيكسبرسيون يعني بلي زانتونسيتي ديال كل فورس. المهم في هاد الدرس هذا ان شاء الله كيكون لو موبيل اي سومي ا 3 فورس، كيكون عندنا 3 فورس، بارفوا كيكون عندنا غير 2 فورس. كتكون لا بوسي d'Archimède كتكون نيجليجابل بارفوا في دي زيكزارسيس. دونك بروميير فورس عندنا لو بوا P égale à mg. هاد l'expression فيكتوريال نورمالمون انا كنفضل اننا نخدموا بلي زيكسبرسيون فيكتوريال باش نتوما ما تدوخوش بزاف، صحيح. دونك نصحكم نصيحه في هاد الدرس هذا سورتو هاد الدرس هذا ان شاء الله نبقاو نخدموا بلي زيكسبرسيون فيكتوريال، يعني ان هاد لي زيكسبرسيون فيكتوريال كيتحفظوا اصلا، يعني عمرهم يتبدلوا. باغ اكزومبل بي ايغال ام جي، ديما كتكون بي يعني مع جي يعني ميم سونس، اصلا كتكون نازله لتحت ديسوندونت، نازله يعني نحو الاسفل، صحيح توجور. بالنسبه لا بوسي d'Archimède l'expression فيكتوريال ديالها اف ا ايغال موان رو فوا في فوا جي. كل حاجه غادي نعطيكم شنو هي الاكسبرسيون ديالها ولا شنو هي شنو كنقصدوا بها. رو سي لا ماس فوليميك ديال لو كور، في سي لو فوليوم ديبلاسي يعني داك الفوليوم اللي كيديبلاسا. باغ اكزومبل هاد لو كور مي غادي قبل ما غادي نديرو هاد الفوليوم اللي غادي يديبلاسا باغ اكزومبل من هنا حتى لهنا هو هذا، صحيح. يعني الفوليوم ديال الليكيد ولا ديال الفلويد اللي ديبلاسا، او بيان كيكون هو الفوليوم ديال لو كور اس. هاد لو كور اس كيكون هو الفوليوم ديالو، صحيح، الفوليوم ديال هاد لو كور اس. جي سي لانتونسيتي بوزونتور. وديما هاد اف ا توجور هاد اف ا كتكون ليكسبرسيون فيكتوريال ديالها موان رو فوا في فوا جي، صحيح. اما لانتونسيتي ديالها كنحيدو بيان سور الفيكتور كنحيدو الموان. بالنسبه للفورس دو فروتمون دو فلويد، فورس فروتمون دو فلويد ايغال اف ايغال ا موان كا فوا في. ديما هاد لا فورس فلويد كتكون اوبوزي لو سونس دو موفمون، سيتادير الا كان لو سونس دو موفمون يعني نازل لتحت، غادي تكون اف ا كيما رسمت هنايا هي طالعه للفوق، شفتوها ها هي طالعه للفوق. هذا بالنسبه للفورس اف صغيره، صافي. اما بالنسبه لهاد ان هادي فكتكون متعلقه بلا فيتاس ديال لو كور، يعني بارفا كتكون ايغال 1 بارفا ايغال 2. المهم هادي كتكون دوني، حتى هاد لا الفيكتور ديال فورس دو فروتمون دو فلويد كتكون دوني، يعني كيكون عاطي يعني في لا سيتوياسيون ديالي كما كتشوفوا هنا في الشيما. هذا الريبريزونطاسيون ديال هاد لي فورس ثلاثه في هاد لا سيتوياسيون هادي. دونك باش نوصلوا ليكواسيون ديفيرونسيال ولا سوليسيون ديالها ونعرفوا الفيتاس ديال هاد لو كور، يعني ضروري غادي نديروا ليتود ديال هاد الموفمون. باش نديروا ليتود موفمون دونك ضروري خاصنا سيستيم ايتوديي بيلون دي فورس كما كتشوفوا مع هاد الفورس. المهم يعني شنو خاصنا نديروا يعني نهار الامتحان. دونك اول حاجه باش نربحوا شويه ديال ليسباس غادي نكتب هنايا. دونك اول حاجه كنجي كندير سيستيم ايتوديي. سيستيم ايتودي كيكون هو هاد الكور هذا، ولا كتكون داك البي ولا شي حاجه، المهم داك اللي كندرسو لو كور اس، صحيح. ماشي ديما يكون عندنا ليكيد، يقدر يكون عندنا لاغ، صحيح. يقدر تكون عندنا باغ اكزومبل باراشوت، شي واحد نقز مثلا من شي طياره اكسيتيرا، كيكون عندنا مثلا سميتو لاغ. كتكون داك الساعات لا بوسي d'Archimède يعني نيجليجابل. المهم كيكون عندنا افيك فروتمون. من بعد ملي كنديرو سيستيم ايتوديي bilan des forces. Bilan des forces, on a trois forces. Qui le poids, qui aussi d'Archimède, aussi d'Archimède, F1, ok, force de frottement, liée petit f.
alors كما كنعرفوا on applique la deuxième loi de Newton d'après la deuxième loi de Newton. Je qui قلنا la deuxième loi de Newton qui voulait qu'asidi la sans force extérieure égale M à G. شنو هاد لي فورس؟ هاد لي فورس هما هادو اللي ديجا درناهم في البالون. P plus FA plus petit f égale M à G. صحيح؟ مزيان. دونك هنايا باش ما نيفيتي سميتو انني نطيح في الغلط كنغومبلاسي كل فيكتور قبل ما غادي ندير بروجيكسيون. هنا كما شفتوا مازال ما رسمت الغوبير، نقدر نرسم الغوبير كيف بغيت ولا يقدر يكون عندي هو سميتو الغوبير على حساب لا سيتوياسيون اللي عندي في ليكزارسيس. يعني ماشي ديما كيكون عندي يعني نفس الغوبير، يعني كيكون نازل تحت ولا طالع الفوق، يقدر يكون عندي كل مره وشنو. المهم انا غادي نختار غوبير، ولكن قبل ما نختار غوبير غادي نغومبلاسي بعدا بلي زيكسبرسيون فيكتوريال ديال كل فورس. من هنايا غادي نغومبلاسي بليكسبرسيون فيكتوريال ديال هادي ديال P égale à mg. L'expression vectorielle de f, c'est moins rho v fois g. L'expression de f, moins k fois v à la puissance n, bien sûr, vecteur, égale m à g. صحيح؟ عاد غادي نجي ندير البروجيكسيون على غوبير او زد باغ اكزومبل. واخا غادي نختار غوبير او زد باغ اكزومبل. لوريجين ديالو هو هذا، نختار مع هو هذا. لوريجين ديالو يعني على ان سونتي ايغال زيرو كيكون كانت هاد لا بيك باغ اكزومبل هنايا، وغادي يكون حتى هو فيرتيكال لو سونس ديالو vers là-bas. صحيح؟ دونك او زد اختاريت غوبير او زد. مزيان. دونك غادي نجي هنا كندير بروجيكسيون sur OZ. Mais كندير projection sur OZ, c'est-à-dire projection de G sur Z. G راه ديما نازله لتحت، كاينش اللي كيدوي معاها وديما كنعرفوها نازله لتحت، دونك ما غادي نبدلو حتى شي حاجه. ام جي مزيان. حتى هادي ما نبدل منها حتى شي حاجه، يعني تبقى لي هاد الموا غو فوا في فوا جي. وهنايا في حتى هي الفيتاس راه هو لو سونس موفمون درناه، شفتو؟ دونك غادي يكون غادي مع زد. الوغ غادي تكون عندنا هنايا موان ك في على بيسونس ان ايغال ام ا ام ا جي. صحيح. هنايا هنا ملي نوصلوا لهاد ليكسبرسيون هنايا شنو غادي ندير؟ هاد ك في على بيسونس ان نجيبوها لهنا ام جي موان رو في جي ايغال ام جي. ما بغيتش نزرب عليكم، بغيت نمشي معكم خطوه بخطوه. كافي على بيسونس ان. ابخي نقدر نفاكتوريزي هنايا بالجي ولا نخلي هادي اصلا هكايا ما عندي ما نفاكتوريزي. نقسم اون فا ديفيزي لو تو باغ ام، كنقسم كلشي على ام. دونك غادي تجينا ام جي موان رو في جي لو تو ديفيزي باغ ام. نقدر نسامبليفي ابخي égal si on va diviser par ici par m, elle reste à g plus k sur m v à la puissance n. Ça y est. Donc هادي نخليوها هكا ليكسبرسيون نخليوها ديالها هكايا ام جي موان رو، حيت هادي كامله راها كونستونط. موان رو فوا في فوا جي لو تو ديفيزي باغ ام égal ag c'est la dérivée de vitesse, la variation vitesse par rapport au temps, plus k sur m v à la puissance n. وهنا بدات كتبان لينا ليكواسيون ديفيرونسيال. وباش هاد ليكواسيون نورمالمون هنايا راه هادي ليكواسيون ديفيرونسيال، وباش حنايا غادي يعني غير نسامبليفيو هاد ليكريتور ديالها. شنو غادي ندير؟ غادي ندير اون بوز
par exemple B égale mg moins rho vg le tout divisé par m et A égale à K sur M. Donc, il a le Smith, il a on pose B égale à l'expression A égale à l'expression. Donc, l'équation différentielle devient B, donc radical de B égale dV sur dt plus A V à la puissance n. Alors, cette expression 15 μ équation différentielle vérifiée par la vitesse. Équation différentielle vérifiée par V. صحيح؟ دونك هي هذه كما كتشوفوا كتكتب على هاد لا فورم. إذا من بعد ما توصلنا للإيكواسيون ديفيرونسيال ديال الموفمون وهي ليكواسيون ديفيرونسيال دو فيتاس غادي نشوفوا دابا دي غروندور كاركتيريستيك دو موفمون. هاد لي غروندور هادو منهم vitesse limite. Comment on va déterminer la vitesse limite? On va dire, première chose, graphiquement. دابا باش تعرفوا واحد القضيه ملي كيكون عندنا chute verticale avec frottement هنا كيكون لو كور يعني لا فيتاس ديالو كتكون كتزاد ملي كيبدا باغ اكزومبل الا رمينا من هنايا سون فيتاس انيسيال ولا بدينا نرميو من هنايا سون فيتاس انيسيال الفيتاس ديالو كتبدا كتزاد حتى لسيغتان مومون فواحد المومون باغ اكزومبل في هاد لانستون هنايا كتولي الفيتاس ديالو كونستونت. دونك غادي نرسم لكم لا فارياسيون دو فيتاس. هنا عندنا في لونيتي متر باغ سكوند وهنا كيكون عندنا تي اون سكوند. الوغ لا فارياسيون دو فيتاس هاد لا كورب غادي نريبريزونطي لكم لا فارياسيون دو فيتاس au cours de temps يعني غادي تكون فارياسيون ديالها بحال هكا كتكون طالعه بحال داكشي اللي كنا كنشوفو في ار سي. لا فارياسيون الفونكسيون ديالها كتكون اكسبونونسيال. هاد لا فالور ماكس هي لا فيتاس ماكس اللي كما قلت لكم ندويت عليها وداك لا فيتاس ماكس اللي كيوصل لها لو كور هي اللي كنسميوها في ليميت في ال ولا بارفوا كنديروا لها في ليم. دونك هاد لا كورب هذا كيكونوا عنده جوج ديال سميتو جوج ديال لي ريجيم بيرمانون اي ريجيم ترانزيتوار. هذا يعني نفس القضيه اللي كنا شفنا في ار سي وفي ار ال. هذا هو اللي كنسميوه ريجيم بيرمانون وهذا ريجيم ترانزيتوار. صحيح ريجيم بيرمانون كيكون الفيتاس صافي راه وصلات سميتو وصلات الماكس وصلات في ليميت كتكون كونستونت. اما في هنايا في هاد الانترفال هنايا من الزيرو حتى لهاد الانترفال حتى لهاد لانستون تي كتكون في يعني كومبري اونتر زيرو او ايغال انفيريور ستريكتومون ا في ليميت. يعني الا بغيت نحسب هاد في ليميت اللي دويت لكم عليها يعني هاد لو كور مي غيكون نازل حتى غادي يوصل لواحد اللحظه والفيتاس ديالو غادي تكون كونستونت كنكونوا دخلنا للريجيم بيرمانون كتكون الفيتاس ديالو في ليميت. وإلا بغيت نلقاها من لا كورب كتكون كنديرو بروجيكسيون اورتوغونال سور لاكس اي وكنلقاو في ليميت. صحيح هذه كنسميوها في ليميت. او بيان من ليكواسيون ديفيرونسيال. هاد ليكواسيون ديفيرونسيال كون في ايغال في ليميت كتكون دي في على دي تي شنو تكون كتساوي؟ اكيد تكون كتساوي زيرو. علاش؟ لان هاد في ليميت راه كونستونت. هاي نسيت واحد الاو هنايا كونستونت. صحيح
دونك الا درنا دي في سور دي تي ان درنا ديريفي ديال شي حاجه اللي هي كونستونت تعطينا زيرو. صاي مفهومه هاد القضيه هادي. دونك غادي ناخد هاد دي في على دي تي اللي ايكالا زيرو باغ اكزومبل، وهادي غادي تزول هادي، هاد دي في سور دي تي ايكالا زيرو هي هادي اللي هضرت عليها هنايا. دونك الا هادي مشات زيرو شنو غادي تبقى لينا من ليكواسيون ديفيرونسيال؟ ليكواسيون ديفيرونسيال تولي بي ايكال ا بلس في ليميت à la puissance n. Donc, v limite égale b sur a. Ainsi, c'est à la puissance n. Donc, implique. Donc, il y a deux حالات. كما قلت لكم دابا عندنا هنايا جوج حالات v limite. On va prendre que n égale à 1. Alors, v limite égale b sur a. Il est quand n égale à 1. Si on a n égale à 2, alors v limite égale racine b sur a. Alors, comment on va déterminer v limite? Et on a aussi constante du temps. Constante du temps. عارفينها. دونك نولي نعاود نرسم لا كورب. V l'unité mètre seconde moins 1. T seconde mètre moins 1 le mètre par seconde, c'est la même chose. Donc la vitesse كتبدا تطلع من 0 حتى كتستقر على واحد لا فالور ماكس. داك لا فالور اللي هي في ليميت. صحيح. دونك كونستانت دو طون. الوغ كيفاش كنلقاوها بليزيور ميثود كنلقاوها. بروميير ميثود اللي هي ابليكابل اللي كتكون ديما الصراحه في لي زيكزام هي لا طونجونت، ولا ميثود اللي ساهله. لا طونجونت كيكون ديجا عاطينك لا طونجونت، ماشي حنا اللي كنرسمو، كيكونوا عاطينك لا طونجونت باغ اكزومبل هكا. الوغ انت اش كدير؟ كناخدو دابا هذا هو لا طونجونت باغ اكزومبل، هذا هو لا طونجونت، حنا غادي ناخدو ابليكاسيون. هذا هو لا طونجونت. هاد لا طونجونت غادي نطلعو حتى لهاد لا سامبطوط اللي الفوق اوريزونتال. هاد لا سامبطوط اوريزونتال هذا هو لا سامبطوط اوريزونتال. دونك هاد لانترسيكسيون ديال هاد لا سامبطوط اوريزونتال وهاد لا طونجونت كنوليو نديرو بروجيكسيون اورتوغونال سور لاكس اكس اي كنلقاو طون. هادي ميثود جرافيك. اما ميثود اناليتيك فهذا ديجا شفناها في ار سي. كناخدو 0.63 فوا لا فالور ماكس اللي كتكون عندك هنايا. اي فالور ماكس الا كان عندنا لا كورب طالع ملي كيكون لا كورب نازل كناخدو 0.37. صحيح. دابا هنا باغ اكزومبل هاد الا ما كانش عندي هاد لا طونجونت كناخد 0.63 فوا في ليميت. في ليميت باغ اكزومبل عندنا 20 ولا 12 ولا 5 باغ اكزومبل متر بار سكوند. هاديك 5 ولا داك لا فالور اللي كتكون عندك هنايا كنضربوها في 0.63 كنلقاوها باغ اكزومبل كتساوي شي حاجه. كنجي كنقلب عليها كنلقاها باغ اكزومبل هي هادي. كنجي كندير بروجيكسيون هنا، ها هي كنولي ندير بروجيكسيون هنا كنلقى نفس لا فالور. شفتوها؟ وكما قلت لكم الميثود الاولى اللي كتكون في لي زيكزام ديما في امتحانات وطنيه كتكون هاد كيكون ديجا عاطيك لا طونجونط وكدير بروجيكسيون كيكون داكشي سامبل. صحيح. ابخي دابا غادي نشوفو ميثود دولار. ميثود دولار هاد ميثود دولار سي اون ميثود pour déterminer l'accélération et vitesse du corps S pendant leur déplacement chaque instant. Dans chaque instant يعني في كل لحظة
ممكن انني نحسب لا فيتاس اي لاكسيليراسيون ديال هاد الموبيل هذا اللي كيكون كيتحرك في كل لحظه، في شاك انستون. داك لي زانستون واخا يكونوا تري بروش. صحيح. غادي نديرو ميثود دولار. وهاد الميثود دولار ساهله بزاف، علاش؟ كتعتمد على دوز ايكواسيون. بروميير ايكواسيون خصك تكون حافظه، ها هي في اي بحال داكشي ديال لي سويت نيميريك متتاليات. في اي بلس 1 ايكال ا اي دلتا تي بلس في اي. صحيح. هذه غولاسيون. علاش اصلا فوقاش كنستعملوا هاد لا غولاسيون هادي؟ هاد لا غولاسيون سيدي كنستعملوها بور كالكولي لا فيتاس. مي كيقول لك كالكولي لا فيتاس في 2 في 3 في 5 في اكس باغ اكزومبل، كتمشي هاد لاكواسيون ديريكتومون كتابليكيها. الا قال لك باغ اكزومبل كالكولي لا فيتاس في 3، كتمشي كتكتب في 3 ايكال في 3. ها تبعوا معايا، عندنا في اي بلس 1 ايكال ا اي، دونك في 3 ايكال لانستون اللي قبل منها اللي هي ا 2 فوا دلتا تي. دلتا تي كنسميو ديفيرون بوين، يعني فرق الخطوه. هاد فرق الخطوه كتكون دوني دلتا تي بلس في 2، يعني لانستون اللي قبل من في 3. وكتبقى لك لابليكاسيون نيميريك، واكيد هاد ا 2 في 2 كيكونوا ديجا دوني، ولا كتكون ديجا انت حسبتيهم. صحيح. هادي سميتو لا غولاسيون الاولى ديال اولر. هادي لا غولاسيون الاولى. دوزيام غولاسيون كتخرجها انت من ليكواسيون ديفيرونسيال. هاد دوزيام غولاسيون كنخرجوها من ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال اللي خرجت لك نتايا، ليكواسيون ديفيرونسيال اللي خرجت لينا حنايا سيدي بي ايغال، خرجت لينا بي ايغال دي في سور دي تي بلس ا في على بيسونس ان. ياك هكا؟ هي هادي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي خرجت لينا قبيلات. الوغ كيفاش هاد ليكواسيون ديفيرونسيال رجعوها ايكواسيون من لي زيكواسيون اللي نخدمو بهم في ميثود دولار؟ مزيان. انت تبع معايا واحد القضيه. هاد بي كتبقى بي هي كونستونط، حيت اصلا هادي بي كتكون كونستونط وبارفوا كيعطيها لك نومبر شيفر، يعني عدد. نخليوها بي ايغال دي في سور دي تي هي ا اي، ترجعها ا اي بلس ا فوا في اي على بيسونس ان. صحيح. وهاد ليكواسيون اللي صالحه بور ديتيرميني لاكسيليراسيون. صحيح. باغ اكزومبل قال لك كالكولي لاكسيليراسيون ا 5 باغ اكزومبل، شنو غادي دير؟ ا 5 هادشي غتديه للجهه الاخرى، غادي تجيك بي موان ا في على بيسونس اي على في اي على بيسونس ان ايكال ا اي. حنا شنو قلنا بغينا نحسبو ا 5. هي ماشي مشكله سيدي، سهله. دونك ا 5 ايكال بي موان ا في 5 على بيسونس ان. كتبقى لك لابليكاسيون نيميريك، كلشي كيكون عندك. هاد بي وهاد ا كيكونوا دوني، حيت اصلا هاد بي وهاد ا سون دي كونستونط. ها هما راه كنا شفناهم في الاول، درناهم في اون بوز. الا بقيتو عاقلين، هاهي اون بوز بي ايكال ام، هادشي كامل كيكون كونستونط، و ا تاهي كتكون كونستونط ايكال كا سور ام. صحيح. واحد القضيه ما نسيت، ما شافش ليها، ارجع ليها. بالنسبه للكونستونط دو طونطو، هاد كونستونط دو طونطو راه هي 1 سور ا. ديجا ا هي ك سور ام، الوغ طو غادي تولي هي ام سور ك. سيتادير تقدر تحسب داك الكونستونط فلويد ك غير اون فونكسيون ديال طو. ملي كتحسب طو كيقول لك باغ اكزومبل ديدوير ام ولا ديدوير ك، يعني هاد الكونستونط ديال فلويد اكسيتيرا. صحيح. دونك هذا هو الدرس ديالنا دابا كمل. غادي نديرو ابليكاسيون. هاد لابليكاسيون اللي غادي نديرو هو امتحان ديال 2012 نورمال بي سي، و باش نشوفو راسنا يعني واش فهمنا هاد الدرس هذا ولا ما فهمناش.